يا قلبي صاير فيك يا روح انت، يا قلبي صاير فيك يا عمري انت يا عمري. يا رب دخيلك يا رب، كون معنا لا تكون علينا يا رب، يا رب كون معنا لا تكون علينا يا رب. يا رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه يا رب. يا رب نسألك اللطف فيه يا رب. يلا روح روح. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل على الأطفال، حسبي الله ونعم الوكيل. يلا روح. هذول الأطفال صغار ذنبهم يا رب دخيلك، يا رب دخيلك. طلعنا من تحت الزلزال، طلعنا من تحت الصواريخ، اجينا على الخيم وعلى الحرق وعلى النار. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. روح، ما بصير تضل هون انت، ما بصير تضل هون. وين بدي اروح انا؟ وين بدي اروح؟ اطفالي هون، انا وين بدي اروح؟ انا وين بدي اروح؟ هون في العينين مشددة، استنى برا وراح يدخلوا. انا مين اللي برا؟ اذا اطفالي هون انا شو بدي اطلع اسوي برا؟ إيه؟ اخوي انا ندائي للمنظمات الانسانية، ندائي لكم انتم الاعلاميين، انتم صوتنا، انتم املنا. بس تسعوا لنا وتوصلوا صوتنا، توصلوا صوتنا للسلطات المعنية، توصلوا صوتنا للجهات المعنية، توصلوا صوتنا للحكومة التركية، تدخل لنا هالاطفال على الاراضي التركية، تكرم، تدخل لنا اطفال تعالجهم. تكرم، روح. حسبي الله ونعم الوكيل. تكرم. شو اسمها؟ شو اسمها الصغيرة؟ رشا. رشا، رشا. يعني الله يخليها، رح تطيب، رح تطيب. ان شاء الله، ان شاء الله. محمد وزيد. محمد وزيد، ايه رح يطيبوه. الحمد لله رب رح يطيبوه ان شاء الله، ان شاء الله. املنا بالله سبحانه وتعالى. والله العظيم شفنا اصعب من هيك بكثير. سأل محمد، شفنا اصعب من هيك كثير، وهلا واقفين على رجليهم مثل املنا بالله سبحانه وتعالى. إيه؟ املنا بالله سبحانه وتعالى. إيه؟ واتكالنا على الله سبحانه وتعالى، ثم على اخوتنا الاعلاميين انتم، ثم على السلطات التركية اللي هي السبب سبب سبب. ما تاكل هم ابدا، خلص انت بس لا اله الا الله، توكل على الله. لا اله الا الله وخلص. لا بقى تدخل لهوني ماشي مشان يشتغلوا الدكاترة، لك ما بيقدروا يشتغلوا. حسبي الله يا قلبي. لا لا ما حسبي الله ونعم الوكيل. يلا معلش، سلامتك يا دكتور. مو ما بيصير يضل هوني؟ حسبي الله ونعم الوكيل. يلا تفضل عم البوليس. حسبي الله. يا يا تمام. حسبي الله. ثلاث أطفال هون الحروق صعبة، ثلاث أطفال، أنت بتعرف شو يعني ثلاث أطفال. نحن نناشد السلطات التركية، نناشد كل من له صوت باستطاعته إيصاله باتجاه السلطات التركية. تخيل ابنك جنبك هلا، أنت أكيد عم تشوف الفيديو، بجوز إذا عم تشرب شيء، بتاكل شيء، ابنك جنبك عم يتدلل، عم بتدلله، هذا فلذة كبدك، فما بالك العائلة كلها، أطفال صغيرين. ما بقدر فرجيكم الوجوه، خلص واقفين كلهم هيك. الأب ما بيقدر بيستوعب إنه يشوف هاي المشاهد، وأنا حتى ما بستوعبها، ولا محمد ولا محمد ولا ما بقدر بيستوعب هاي المشاهد. ولكن نحن في مكانك أنت، وأنت قاعد شارك الفيديو، وصل صوت، بتعرف سلطة، بتعرف جهة، بتعرف تضغط فيها، منظمات إنسانية، حقوقية، حقوق حيوان، يعني نحن راضيين في الحيوان. ولا بقى تقول إنه لا بقى يصوروا، خبروهم لا بقى يصوروا كذا. يا أخي نحن بنحب أهلنا مثل ما أنت بتحب أهلك، ونحن بنحب بلدنا مثل ما أنت بتحب بلدك. لا بقى تقول لي بقى تصور أو وقف أو لا، بدنا نضل نصور حتى يأذن الله. نحن بدنا نوصل صوت هذول الناس، هذول الأطفال. كل مين عم يسمعنا شارك وصل. ما بقدر علي صوت العينين مشددة وأطباء ودكاترة، فبتمنى هذا الصوت الواطي إنك تسمعه عالي كثير، تسمعه صرخة كثير كبيرة، احتراما للمكان اللي نحن فيه. السلام عليكم. غطيه غطيه. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا رب. ليش زعلانة؟ كيف ما بدي ازعل؟ اولادي شفتهم هيك النار لابي فيهم، ورجتهم هيك لابي النار. ما حسنت لا فوت لا طالعون، لا حسنت شيء. يعني في اصعب من شعور تشوف اولادك هيك لابين بالنار وما حسن طفي حدا تشيلهم. ان شاء الله منيحين هن، يعني كنت فوق عندهم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. و اشو بتتمني، اشو بتطلبي؟ كنت عم تقولي لنا بس ابعثوا لنا اياهم، اشو؟ بتمنى بس حدا يساعدنا، شوفنا احنا بس الحاجة للمساعدة، اولادي يعني بحاجة لعلاج هون بالمشفى ما قصروا هون. بس حالتهم كثير عرجة وبدهم يعني علاج مشافي مختصة من ناشد السلطات التركية تسمح لهم بالدخول، يعالجوهم، يقدموا لهم مساعدة. أنا بس بدي الله يفك لي هالطفلين، ما بدي شيء. إن شاء الله إن شاء الله رح يطيبوا. إن شاء الله يا رب. تزعلي أنت، ادعي لهم وإن شاء الله الله يشفيك يا رب. الله يسلمك. يشفي لك اياهم ان شاء الله، يعني إن شاء الله. ان شاء الله منيحة ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله الله يشفيهم. سامحونا يا جماعة عذبناكي، حبينا بس نسلم عليكي ونقول لك الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. وان شاء الله بنوصل لك صوتك، ما تاكلي هم. ان شاء الله. ان شاء الله. لكل انسان ولكل ام ولكل اب ولكل شيء الشعور، كل انسان فيكم بيعرفه، حتى انت لو ما كان عندك اولاد حاسس في هذا الشعور اكيد، فلا تقصروا مع حدا. السلام عليكم. يلا هوني يونيسيف، كلياتكم لاولادكم عندكم يونيسيف ما هو هيك؟ انت كنت يا محمد شايل الشنطة ومانك عارفة شو فيها. يعني يمكن بده حدا يدفنها في تراب او شيء، لانه ما بينحكى. هي بدك تدفنها في التراب. في من الاولاد او هيك شقق. جماعة هون مكان الخيام. انجبرت الناس من زلزال بيت الاسد للزلزال الرباني، بعدها للمخيمات او مراكز الايواء. ترى كل بيت هن اللي انحرقوا 8 اطفال، لانه كل خيمة عم بيقعدوا فيها 4 عوائل وثلاث عوائل. عم يناموا في خيمة الزلم كلهم، وفي خيمة ثانية الاطفال والنسوان. فهلا حاليا ما في منجا الا انك تنتبه على نفسك وعلى اطفالك، تتبع الطريقة الصحيحة في اي شيء إن كانت. هذا المازوت اللي عندنا، وهذا الحطب اللي عندنا، وهذا البرين اللي موجود، وهذا اللي عم يوصلنا. فانت ضمن اللي متاح عندك بدك تتحمل. هذا امر واقع نحن فيه وموجودين فيه. لذلك يعني شواغر ما في، يعني كوهني هلا الحروق محطوطين في عيني مشددة، بس سيرومات وشوارد ومنفسي، ريثما انه عم ندور مين يا ناس، اي دولة تاخذهم، اي حدا، اي شيء يقبلهم في مشفى، ما في. العالم خرجوهم من العينين مشددة على جناح ليحطوا المشددة اكثر، مع انه هو بده مشددة. ما بنعرف ايش بدنا نحكي. ف ساعدوهم كلياتهم لهدول الناس، بيستاهلوا انه يتساعدوا. واليونيسف ترى الله يعطيكم العافية، صحيح جيتوا بعد الزلزال ب10 ايام وفي كام سيارة، بس بقى تأهيل المشافي ودعم المشافي. في عندنا مشفى الرحمة في دركوش واقف الدعم تبعه من قبل الزلزال، وهني الأطفال هلا خني في مشفى الرحمة. هذا المشفى اللي بيخدم ما يقارب 200 ألف نسمة، أقصى طاقة. اتصلوا في فلان جيبوا لنا شوية إبر، اتصلوا في فلان جيبوا لنا شوية أدوية، جيبوا لنا كذا. ترى الأطفال عايشين هلا على يا عبدو أمن لنا كم إبرة شوارد، يا محمود جيب لنا كذا. هيك ترى أنتم ما نكون شايفين نحن شو بصير فينا في المجموعات، كوادر الإعلامية وكوادر المشفى، مشفى الرحمة، وهو مثال على العديد من المشافي أخرى. ليل نهار قاعدين هي شغلتهم، مش قالوا بدنا شوية شوارد للعجان، لحقت جيبين جبتي، ما لحقتي نعبي حفار القبر وزدت في الجباني. هيك نحن عايشين. السلام عليكم.